سوف تقرؤون هذا الوزن الإلهي، النسبة الذهبية، شيء محير مدهش جدا أيها الإخوة. هناك خطوط الطول كما تعلمون مسؤول عن الوقت، وهناك خطوط العرض مسؤول عن الاختلافات المناخية. نيجي نشوف 360 تقسيم 220 1.6 النسبة الذهبية. أنا أقول هذا وأجري على الله ويقول هذا مبالغات عدنان، ما هو مبالغ، لا هذه طريقة في التفكير، مبالغ غير مبالغ أنا حر. مكة لها ميزة خاصة واضح. إن أول بيت وضع للناس الذي بمكة، أول بيت وضعه الله. وفي بعض الأخبار والآثار أن الله تبارك وتعالى دحى الأرض من مكة، الأرض بعد ذلك دحاها، يدحو الرقاقة مثل اللمح بالبصر كما قال ابن الرومي في القصيدة المشهورة، يصف خبازا دحاها بسطها ومدها من مكة. فهذا الدحو والمد أيها الإخوة محكوم بنسبة معينة هندسية رضيئة، أم أنه اعتساف؟ ما في اعتساف، خلق كل شيء وقدره تقديرا. قلنا لكم هذا كله محكوم بالحقيقة، يمكن اكتشاف ذلك، يمكن صياغته حتى رياضيا. كيف؟ وجدنا شيئا عجيبا جدا. تأخذ أنت المخطط، تأخذ الأطلس أو المجسم، تجد أن مكة تقع، هناك خطوط الطول كما تعلمون مسؤول عن الوقت، وهناك خطوط العرض مسؤول عن الاختلافات المناخية. خطوط الطول 360 من جرينتش يمين يسار أيها الإخوة، 180 بيطلع 360 خطا. خطوط العرض لا على النصف تماما، هذه الدوائر المتوازية 180. خط الاستواء فوقيه 90 عفوا، وتحته ماذا؟ 90. طيب حنشوف خطوط الطول. مكة هي جرينتش صفر، يعني مكة هكذا إذا مكة تقع على خط 40، على خط 40. عن يمين مكة كم بقي من خطوط الطول أيها الإخوة؟ 180 ناقص 40 140 صحيح؟ طب عن يسارها 180 زائد 40، لأنه من الصفر لسه في 40 220. نيجي نشوف 360 تقسيم 220 1.6 النسبة الذهبية. عجيب، النسبة الذهبية واضح. نفس الشيء أيها الإخوة خطوط العرض. مكة إلى جنوبها لأنها فوق خط الاستواء، فوق خط الاستواء بعيدا من مدار الجدي جنوب خط الاستواء. نجد أن مكة تحتها 113 دائرة عرضية، فوقها 67 دائرة عرضية، 67 دائرة عرضية. هذا على هذا، الكبير على الصغير، النسبة الذهبية. عجيب. في شيء أعجب من هذا بكثير. طبعا في بعض الناس اعترضوا، بعض إخواننا الأقباط في مصر وبعض العلمانيين يقول لك هذا كلام فارغ، يضحكون على الناس، يبتدعون أشياء. لماذا؟ هذا حساب تحسبه أنت. قال لك طيب على خط الطول في مدن كثيرة، صحيح في مدن كثيرة، نعم غير مكة، وتنطبق عليها نفس المسألة، تنطبق صحيح، لكن من منها مكة؟ أنا أتساءل، من منها مكة؟ انتبهوا، أنا لدي حتى 20 مدينة على خط طول واحد، لكن من منها مدينة ذات حيثية، مدينة ظهر منها دين، ظهر منها نبي غير الدنيا. مكة لها ميزة خاصة واضح، وهذه الميزة أيها الإخوة كما قلنا يعكس شيئا من امتيازها كونها محكومة بالنسبة الذهبية. الله جعلها كذا واضح. يعني الرسول مثلا هو نبي عربي مطلبي هاشمي كذا، يشركه في هذا كثير من أهل بيته صحيح، لكنهم ليسوا أنبياء. ميزته في نهاية المطاف أنه أنه النبي. هذه العوامل مع أنه النبي. ميزة مكة أنها كذا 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 على كونها مكة. انتبهوا، التي التحمت فيها السماء بالأرض وألقت فيها السماء كلمتها الأخيرة إلى هذا العالم التائه الحائر الشارد. هذا المعنى. لا أدري كيف ينتقدون، لا يحبون أن يخضعوا الحقائق. أعجب من هذه الحقيقة أيها الإخوة ما في كتاب الله تبارك وتعالى. الآية التي تلوتها على مسامعكم ومسامعكن إخواني وأخواتي حفظكم الله وحفظكن: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة، للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. أتينا أحصينا أحرف هذه الآية الجليلة. وانتبهوا، المدغم دائما حرفان، يعني إن هذه 3 حروف، سيقول لي حرف بكة الكاف حرفان هنا، وهكذا. أحصينا مع فك الإدغام أيها الإخوة،
وجدنا الأحرف 47 حرفا بالتمام. تمام، هي 7، هذه حقيقة خطية رسمية، 47 حرفا. قوله تبارك وتعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة، إلى هذا الجزء عند كلمة مكة يعني بكة 29 حرفا. قوله الذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، هذا الجزء الآخر الضلع القصير في الآية كم؟ 18 حرفا، 29 أو 29 على 18 النسبة الذهبية. نرجع، النسبة الذهبية لسه أوسع من هيك. وبعدين 29 أيها الإخوة زائد 18 يعني 47 على 29 على ألف قلنا على الضلع الطويل يساوي النسبة الذهبية. شيء محير لا يكاد يصدق. الله أكبر. هذا كلام من وضع محمد. محمد كان يشتغل برياضيات فيبوناتشي والنسبة الذهبية والكلام هذا، يعرف هذا الشيء؟ لا علاقة له به. لم يكتشف أحد هذا قبل هذا القرن أيها الإخوة، ولم يلتفت إليه لا من قريب ولا من بعيد. أن تكون مكة في الحقيقة بحسب هذه الخطوط التي ابتدعناها، وهي خطوط وهمية تعكس النسبة الذهبية، ووضع مكة في الآية يعكس النسبة الذهبية. شيء عجيب جدا لافت من كل سبيلها أيها الإخوة والأخوات. والله ولله الحجة البالغة، قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. يعني شيء مثل هذا وحده كفيل أن يجعل الإنسان يراجع أشياء كثيرة، قناعات كثيرة في الموقف من الإسلام العظيم، في الموقف من الإسلام العظيم. لو أن هؤلاء العباقرة، هؤلاء الأفذاذ الأذكياء النابهين لم يكونوا مزودين بحاسة جمالية، لم يكن فيهم الحس الجمالي النقدي ناميا يقظا، هل كان من الممكن أن يصلوا إلى ما وصلوا إليه؟ أبدا. لماذا؟ لن يستثيرهم شيء منذ البداية. هذا جواب لماذا لم يفعلها فلان وفلان، لماذا لم يفعلها أنا وأنت؟ لأننا لم نستثر تلكم الاستثارة أيها الإخوة التي شدت أعصاب الفكر وقدحت زناد البحث لدينا، بحيث نبدأ نبحث متسائلين كيف، ما السر؟ هناك جمال مخفي، هناك جمال مشمول، جمال مضمن مستكن خبيء، لا نشعر أين هذا الجمال؟ لا نشعر به. ومن هنا أختم الخطبة بالتأكيد على ضرورة أن نحذق أيها الإخوة، أن نحذق فنون وآليات ووسائل ومناهج التربية الجمالية التي نحن مقصرون فيها جدا. قلت مرة عبارة أيها الإخوة، سبب كبير من أسباب انتشار الإرهاب والعنف الآن في الوسط الإسلامي، وهو موجود طبعا، ليس بذلك الحجم الذي يصوره أعداء الإسلام في الشرق والغرب، لكن موجود وبشكل مثير ومقلق ومحزن، موجود في كل مكان في بلاد العرب والإسلام الآن، مش بس في العرب، وفي الإسلام وفي العالم وحول العالم موجود. سبب أساسي ورئيس، من الصعب أن شيخا تقليديا، لماذا؟ لنقص التربية الجمالية لدينا ولدى هذا الشيخ، أن يشير إليه لا يخطر على باله، لا يخطر على باله، بل هو يساهم في إنتاج هذا العنف بطريقة غير مباشرة. أنا أقول هذا وأجري على الله، يقول لك هذا مبالغات عدنان، ما هو مبالغ، لا، هذه طريقتي في التفكير، مبالغ غير مبالغ أنا حر. إيش الطريقة؟ أنت حين تأتي وتحرم علي الرسم، حرام تصوير أحياء، ولا تجتهد في المسألة، فقط تكتفي بما قال الأقدمون، كأن الأقدمون هم أنبياء معصومون. طريقة معينة فهم النصوص هكذا جامدة. تحرم كل أنواع الموسيقى يا أخي، حتى ضرب حديد على حديد، قال لك حرام، كله حرام، كل أنواع الموسيقى، كل أنواع الرسم، كل أنواع التمثيل محرمة أيها الإخوة، النحت وكذا، الفيجرز وكذا، كل هذا محرم، هذا محرم، هذا محرم. وطبعا حتى التمثيل عادي التلفازي والمسرحي محرم، أكثره محرم عندهم، أكثره ما دام في نساء انتهينا خلاص، محرم إلى آخره، من غير شروط، بعضهم محرم بغير شروط. أيها الإخوة، أنت تنتج العنف يا حبيبي، يا مولاي، يا عالمنا الفاضل، أنت تنتج العنف، أنت تساعد على إنتاج العنف، لأنك تنتج شخصيات لا إنسانية مشوهة غير طبيعية، إنسان لا يلذه الجمال ولا يحركه ولا يستجيشه، هو إنسان منقوص، ليس آدميا كاملا، إنسان خطير. وأنا قلت لكم مرة عن ويليام شكسبير في إحدى مسرحياته على لسان أحد أبطاله، يقول له احذر فلانا إنه شخص خطير، very dangerous، خطير جدا. قال له كيف؟
قال لأنه لا يتذوق الجمال. شخص خطير ممكن يقتل هذا، ممكن يقتل هذا، ممكن نعم يأتي الحرام وهو شيخ ويصلي الصلوات الخمس، هذه قلة قليلة جدا جدا لا كثر الله منها، بس موجود. لكن لماذا يفعل هذا؟ شخص فاقد للحاسة الجمالية يا إخواني، ليس عنده جمال، ليس عنده أي تحسس للجمال. شيء خطير. النبي هو كان شيخ المربين على الجمال وتذوق الجمال. هذا يحتاج إلى خطبة بحيالة، بل إلى خطب حتى في أشياء لا يلتفت إليها الناس. يعني روى الإمام أحمد في مسنده أن طلق ابن علي اليماني، معظمنا لم يسمع به، صحابي مغمور جدا جدا. هذا الصحابي كان أحد المشاركين في بناء المسجد النبوي في صدر الفترة السعيدة المدنية، فكان يشارك. ولاحظ النبي أن الصحابة أرادوه على أن يتعاطى عملا آخر غير عمله. ما هو عمله؟ هو كان يعجن الطين، يضع الطين، يضع عليه الماء ويحركه بيديه، والنبي يلاحظ فقال قربوا اليماني من الطين. قال لا ما تدخلوش على شيء ثاني. شفت؟ قال قربوا اليماني من الطين فإنه أحسنكم له مسا وأحسنكم له سبكا. قال متقن، بيشتغل بجمالية هذا الرجل. أحد إخواني أيها الإخوة جاءه نمساوي يعمل له بيته أيها الإخوة، يرممه ويدهنه ويطليه. قال لي شيء عجيب، الرجل يعمل بتفان غير معقول، عمل عملا يستحق عليه أضعاف ما أعطيته من أجر، إلا أنه سعيد بأجره. قال وكان يعمل ثم يأتي هكذا يقف وينظر إلى الباب من عدة زوايا ويرى مدى اعتداله ومدى لمعان طلائه، ثم يعود. قال أنا أراه مكتملا وهو لا يراه كذلك. قلت له هذا يعمل بجمالية، هذا لا يعمل عشان يشبع بطنه فلوس، لا يعمل عمله بجمالية، عمل يدوي عادي يعمله بجمالية فينتج. رحمة الله على شيخنا الجميل أبو الشكل الجميل والأسلوب الجميل والتعبير الجميل والأفكار الجميلة، الشيخ محمد الغزالي، الذي قل مثيله في القرن العشرين وفي هذا القرن، ولا يفهم هذا الذين ينتجون البشاعات والعنف، لا يفهمون. لا يقول لك غزالي علامه، يعني عندك الغزالي أكبر مما تتخيل يا مسكين يا منقوص، أنت منقوص مش فاهم ولا حتفهم والله العظيم. كان يقول لماذا أتساءل لماذا تخرج الصنعة المنتوج يعني من تحت يد الغربي أكثر اكتمالا وأجمل جمالا من الصنعة التي تخرجها يد مسلم. لماذا؟ قال هذا دين محمد هيك. إحنا المفروض نكون أجمل والأتقن والأحسن في كل شيء، حتى القرآن حين تقرأه النبي علمنا زينه بصوتك، والقرآن هو زينة الزينة، جمال الجمال، كلام رب العالمين. قال لك لا، زينوا القرآن بأصوات، من لم يتغنى بالقرآن فليس منا. ما أذن الله أي ما استمع لشيء أذنه وليس إذنه، أذنه المصدر الأذن، أذنه لنبي حسن الصوت يتغنى أو يترنم بالقرآن. الله نفسه لا يله يسمع هذا ويحبه. الملائكة يا إخواني حين تتلو القرآن وتتنغم فيه وتغني بلحون العرب طبعا وبأحكام التلاوة لا تتجاوز، الملائكة تتنزل لسماع تلاوتك، يصبح الجو ملائكيا، تحب هذا. لذلك أنا أحيانا يعني أخونا المؤذن هشام بارك الله فيه يسعدني حين يأتي يؤذن، عنده صوت جميل، عنده طريقة. أحيانا أستغرب من جراءة بعض ما حبي واحترامي لهم، لماذا يؤذنون وهو موجود؟ المفروض الإنسان لا يفعل الكلام، مستحيل أن أؤذن وهذا موجود. يا أخي صوته أجمل مني 50 مرة، لا يستحيل أن أؤذن. أمتع المصلين وأمتعني أنا كمان، أنا المؤذن، حتى وإن كنت حريصا على الأجر. الإمام لو يعلم أن هناك من هو أقرأ منه وأجمل صوتا عليه أن يتأخر يقول له تفضل أنت يا أخي، نكسب أجر أكثر، نخشع مع كلام الله، يتجلى علينا الله. هذا هو الحس الجمالي. علينا أن ندمن أيها الإخوة فعلا تحسس الجمال، وأن نربي أنفسنا، أسماعنا وأبصارنا وضمائرنا، نفوسنا أيها الإخوة وأولادنا على ذلك كلما وجدنا إلى ذلكم سبيلا، وأن يصبح هذا منهجا مقررا في التربية الجمالية. اللهم جملنا بالستر والعافية، وأكرمنا بالتقوى، وزينا بالعلم، وأفض علينا من الحلم يا رب العالمين. واهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا، اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق للشر، واهدنا بهدايتك العامة والخاصة، وأصلحنا بما أصلحت به عبادك الصالحين لك يا رب العالمين.